la Syrie, c'était comment? C'était comment quand t'étais jeune? Attends. On va pas parler de ça. إذا كنت بحلم يوم من الأيام بشي كتير بحبه بالشام، ذكريات بالشام. Est-ce que tu te rappelles de souvenirs de Damas? Est-ce que... Je me rappelle pas trop, j'essaye d'oublier. الحرب مدام مسحت كل الذكريات، الحرب ما خلت شيء أتذكره. بالنسبة للمنامات هي كثيرة، يعني دائما العقل الباطني هو يرسل أشياء كثيرة يعني. بس بتذكر إنه في حلم على طول بحلمه، نضل عم نلعب بعدين تيجي تسونامي. رح يختفوا السوريين وسوريا ونكون بشر وناس على هذا الكوكب.